اي واحد يوم الخميس باوع لزوجته، اشر لها، قالها نيم الجهال. ركضت نيمت الجهال وخلت حمرة حمرة وكحله. قالها فرشينا. فرشت، جابت الحاف هذا ستن. عود. اسمع، اوقف. تسمع الزبدة يا مسافات بين الصباح وسولaf. يا مسافات قريبه، احنا فنانين اثنيناتنا. اي ففرشت، تحمرت تكحلت. قالها جاي حضر روحك. هلا. تغطي باللحاف قبلي. الستن. طبت هي بالستن، تغطت باللحاف، غطى روحه. قالها شفتي ساعتي اللي اشتريتها جديدة؟